السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم بغيت نوجد الكريب بكريمه ديال الحامض، وبغيت نشاركها معكم ان شاء الله. في المقادير عندي جوج بيضات، وعندي قبيصه ديال الملحه، وواحد الفاني، جوج كيسان ديال الطحين، نص لتر ديال الحليب، واحد جوج معلقات ديال الزيت العاديه، زيت المائده، واللي بغى يدير معلقه ديال الزبده دايبه. المهم انا الزبده ما كنبعد شويه من الزبده، غندير غير زيت المائده. على بركه الله غنبدا معكم. هنا البيض غنضيف ليه واحد الفاني، وغنضيف واحد القبيصه ديال الملحه. غنخدم غير بهذا الطراب اليدوي. غنضيف واحد جوج معالق ديال الزيت الروميه كما قلت لكم في المقادير. واللي باغي الزبده يضيف معلقه ديال الزبده مذوبه. دابا غنضيف الحليب. عندي هنا نص لتر ديال الحليب. من بعد غنضيف الطحين. عندي هنا جوج كيسان ديال الطحين. نطرب مزيان باش ما يبقاش ليا الطحين ديال كويرات في الكريب، في العجينه ديال الكريب. المهم غنبقى نطرب هكايا غير باش يتحيدوا ليا ديك الكويرات ديال الطحين صافي. وغادي نغطيه ونخليه يرتاح ونوجد الكريمه ديال الحامض. بقاو معايا ان شاء الله. البنات انا رجعت معكم باش نوجد الكريمه بالحامض. هنا في المقادير عندي جوج بيضات، وعندي هنايا عصير ديال جوج حامضات، وعندي هنا كاس ديال السنيده مع مرش، و50 غرام ديال الزبده، والقشره ديال جوج حامضات. غادي هنايا جوج بيضات غنضيف لهم سنيده، كاس مع مرش سنيده. غنضيف عصير ديال الحامض، جوج حامضات. هنا غنضيف القشره ديال جوج حامضات، حكيتهم في حكاكه رقيقه، وغنضيف 50 غرام ديال الزبده. هاد الخليط هذا غنديرو فوق البوطه ونبقى نحرك حتى تعقد لي الكريمه، وغنرجع معكم. ها هي البنات، راني درت الخليط فوق البوطه، غنبدا نحرك تذوب الزبده ويعقد لي الخليط. ديك الساعه غادي نحيدها من فوق البوطه. خصنا هنا نبقاو نحركو باش ما يطيبش لينا البيض ويدير لينا كواري في الكريمه.
كما كتشوفوا البنات هي بدات كتعقد. دابا صافي غادي نطفي عليها البوطه وغندوز دابا غنطيب الكريب. هانتوما البنات كما كتشوفوا عاود غادي ندهن هذه بالكريمه. وكنبقى على هذه الطريقه هذه حتى كنكمل كاع لي كريب اللي عندي، وغادي ندخلهم للفران. الفران يكون سخون من قبل واحد ربع ساعه، وغادي نخرجهم وغنتلاقى معكم باش نوريكم الشكل النهائي ديال لي كريب ديالي. البنات هانتوما الشكل النهائي ديالها ملي خرجتها من الفران كتجي على هذا الشكل هذا. هاد الكريمه هذه كتقصح ملي كندخلها الفران. انا غنقطع قدامكم باش تشوفوا كي كتجي من الداخل. كنتمنى تجربوها الصراحه كتجي زوينه. كتجي على هذا الشكل هذا طبقات. كنتمنى تجربوها البنات، واللي اول مره كيشوف القناه ديالي يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد، وتبقاو على خير.